بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. الإخوة المغاربة، غنتكلموا على قناة العربية اللي هي طبعا المملكة العربية السعودية. هاد القناة اللي خرج فيها هو جزائري بواحد التدوينة، هاد التدوينة اللي فيها أربعة ديال الأعلام: العلم ديال المملكة المغربية الشريفة مع علم الجزائر، وعلم ديال مرتزقة البوليزاريو، والعلم ديال موريتانيا القديم ملي كانت موريتانيا الأراضي مغربية. يعني أربعة ديال التلميحات. أولا، العلم ديال المرتزقة ما خصوش يكون مع العلم ديال المملكة المغربية. ثانيا، العلم ديال موريتانيا الجديد ماشي هو القديم، القديم كانت أراضي مغربية، أما حاليا هذيك دولة بوحديتها. وثالثا، حنايا ما معترفينش بالبوليزاريو، وهاد القناة العربية هي قناة سعودية، والسعودية معترفة بالصحراء المغربية وعندها قنصلية في الداخلة. يعني ما فهمتش هاد الجزائري اللي في وسط هاد القناة ديال العربية، وحنا كنعرفوا السعودية كتخسر ملايير الدولارات على الإعلام والإعلاميين وما كيفوتها والو، راه كتعرف الشدة والفدة في القنوات وكتصرف باش كتشهر راسها وكتشهر القنوات ديالها والتقاليد ديالها وما الى ذلك. ولكن ماشي شي جزائري ونزل تدوينه فيها اولا 23 24 فيفري، حنا كنقولوا فبراير، حنا ماشي فرانسيس، حنايا العرب والامازيغ. فيفري قولها فرنسا الام ديالك. ثانيا، التدوينه فيها الصحراء الغربية والمملكة العربية السعودية كما كنعرفوا كاملين باللي هي ما كتعترفش بالصحراء الغربية وما كايناش، كاين الصحراء المغربية كالعادة من طنجه لكويره. هاد الجزائري هذا نقدروا نقولوا السعودية ما شفتوش من نزل التدوينه، ولكن دابا راه العالم كيتكلم عليها، حيت هاد القناة هادي راه دولية، ماشي غنقولوا حنا واحد القناة وطنية او لا نعملوا عنينا شافت وعنينا ما شافتش. المهم حنا كنسمعوا باللي هي اتخذت الاجراءات وبدلوا التدوينه وزولوا ديك الجملة الصحراء الغربية وعملوا في عوض الصحراء المغربية، وزولوا ديك فيفري ديال الام ديالهم فرنسا وعملوا فبراير. حنا كنشكروا السعودية طبيعة الحال من اللي قامت بهذه الاجراءات في ظرف 24 ساعة، ولكن هاد الجزائريين اللي في وسط القناة ديال العربية من المفروض والمحتم عليكم انكم تجريو عليهم، تصيفطوهم للزريبه او لا شي قناة في حالهم، مثلا شي قناة الام ديالهم فرنسا. اما حنايا نتوما الاشقاء وحنايا ما عندناش مع بعضياتنا مشاكل، وحنا كنعترفوا لكم بالتراب ديالكم، نتوما كتعترفوا بالتراب ديالنا. علاش حنا غندخلوا معنا جزائريين؟ واش ما كاينش موظفين؟ ما كاينش شي واحد يجي يشبر ديك البلاصة هذيك اللي فيها ديك الجزائرية تيخرجوا بهاد التدوينه هادي؟ ما فهمناش. المهم اللي علينا حنايا كنقولوه، انا كمغربي كمواطن عادي ما كنستحملش نشوف الخرقة ديال البوليزاريو مع العالم ديال المملكة المغربية الشريفة. ونزيد الاراضي الموريتانيه كانت اراضي مغربية يلا واحد 50 سنة. الحسن الثاني الله يرحمه اعترف بموريتانيا من اجل واحد المجلس كان عيتنظم السبه ديال فلسطين. حنا دائما الاراضي ديالنا تقطعونا في سبيل الاخوان ديالنا، كنقولوا ديك الاخوان ديالنا هما اللي كيضربونا في الظهر وهما اللي كيسبوا لنا تمشونا الاراضي، سواء الصحراء الشرقية، سواء الاراضي الموريتانيه، سواء الاراضي السنغاليه. راه حنا كنا امبراطورية، وهادشي هذا راه معروف بلا ما نطولوا فيه. ولكن ماشي يجي جزائري يدخل في وسط السعودية واكبر القنوات الدولية ونزل تدوينه فحال هادي، ما كانش على السعودية تخلي فحال هاد الجزائري يمرر فحال هاد المغالطة. المهم انا عاوده، حنا سمعنا باللي شفنا باللي راهم بدلوا ديك الصحراء الغربية وديك فيبري وزولوا ديك العالم ديال المرتزقة، ولكن خصنا نسمعوا واحد التوضيح على الاقل، وديك الجزائريين يخرجوا من باب الزنقة، او لا يمشيو غير الزريبه ديالهم، او لا يمشيو للقنوات ديال الام ديالهم فرنسا. دائما الله الوطن الملك، وعاش الملك.